طلاب الصف الثالث الثانوي، أسعد الله أوقاتكم بكل الخير. هناخد حاليا الجزء الثاني والأخير من مراجعة أولى ثانوي وربطها بثالثة وبثانية إن شاء الله. نشوف هنعمل إيه. هنبدأ بأيام الأسبوع، لي جور دو لا سومين. جور يوم مفرد مذكر، أسبوع مفرد مؤنث. تعالوا نشوف الأول أيام الأسبوع. سامدي، ديمانش، لاندي، ماردي، ميركورودي، جودي، فوندردي. فوندردي هناخد يوم على سبيل المثال. لو قلنا فوندردي معناها الجمعة، أقصد الجمعة اليوم مثلا. بينما لو حطينا قبلها لو تفيد التكرار، معناها لو فوندردي كل يوم جمعة. هل اليوم يجمع؟ على سبيل المثال لو بنتكلم عن الجمعة في شهر ما ممكن يجمع نقول لي فوندردي كل أيام الجمعة. اليوم بيسبق بلو، ممكن يسبق بحرف جر، ممكن. جودي الخميس، لو قلنا جودي ألقاك الخميس القادم. بروندر كونجي الوداع. تعالوا نشوف الإكزرسيس هتقول معانا إيه. جور سمنو للسائلين، كلمة جور مفرد مذكر، ده مفرد مؤنث جمع مذكر، يبقى نختار كان. Il va au club، بيذهب إلى النادي. فوندردي النهارده الجمعة بس ولا كل جمعة شاك فوندردي؟ قال لي بيفيد التكرار لو. في مصر اون ايجيبت فوندردي يوم كونجي عطلة. كلمة كونجي لوحدها معناها عطلة. طيب لو جاء صرفنا قبلها فيرب بروندر، بروندر كونجي يودع. تعالوا نشوف حكاية كونجي. نو نقط كونجي، نو سوم، نو زافون، نو زالون. نقط عطلة، يبقى نحن لدينا عندنا. المثال الثاني ال نقط اون كونجي، هنا قلنا عطلة، هنا بنقول في عطلة، في أجازة. هم يمتلكون اون ولا سون ولا فون يذهبون؟ طبعا سون. فرق الاستخدام بين ان كونجي واون كونجي. فترات اليوم، لو الفترة غير محددة نحط قبلها لو سوار، لو ماتان، لابريميدي بعد الظهر. طب لو الفترة محددة زي ميدي 12 الظهر يعني الساعة 12 احط مينوي منتصف الليل برضه المثال بيقول الفا او كليب لو سوار، مفيش في المساء اقول لو سوار. يبقى فترة اليوم يوضع قبلها لو، ما عدا لو الفترة دي محددة اكزاكتمون زي ميدي ومينوي. ناخد الشهور، خدنا الايام ناخد الشهور لي موا. بقول اي شهر، اي شهر يوضع قبليه اون افريل. طيب لو في كلمة موا دو في شهر ناخد او. نقول الشهور بسرعة: جانفيي، فيفريي، مارس، افريل، مي، جوان، جويي، اوت، سبتمبر، اكتوبر، نوفمبر، ديسمبر. المثال الأول بيقول إلزاريف يصلون ماي، الشهر مكتوب مفيش قبليه حاجة، بناخد أون ماي في شهر ماي. إلزاريف المرة دي لقيت في ماي بس سبقت بكلمة موا دو، ماخدش أون، ناخد أو موا دو ماي. جو سويني أنا اتولدت، بناخد لو مع الأعداد وليس إلا أبوستروف على طول لو، سواء العدد كتب رقميا 5 سواء 5 سواء كتب بالحروف 5. طب لو العدد بادئ بحرف زي 11 حرف متحرك او الابوستروف لا اسف على طول لو. المثال بيقول جو سويني انا اتولدت 11 مايو 11 مايو. اتفقنا الابوستروف عشان متحرك لا يبقى لو. اليني ولد 5 اكتوبر يبقى لو 5 الخامس من. دلوقتي لي سيزون دو لاني فصول العام: برانتون، ايتي، اوتون، ايفير. لو انا عايز حرف جر ده الوحيد بياخد او، 3 بياخدوا اون. هل كل جمله شرط اساسي حرف جر؟ ممكن ما اكونش عايز حرف جر. لو عايز معرفه لو الا ابوستروف. طب اشاره س عشان مذكر بادئ بحرف ساكن، وست عشان مذكر بادئ بحرف متحرك. بنقول ان فصول السنه الاربعه مفرد مذكر ما تنسوش. سيزون تو بريفير،
انت لسه قايل كلهم مفرد مذكر. طب كلمة سيزون فصل لا، مفرد مؤنث، نختار لها كان. جادور برانتو، ركز معايا قوي. هنا اعشق الربيع، عايز الالف واللام، عايز الديفيني المعرفة، يبقى لو برانتو، يبقى لو. هنعمل تعديلين بساط في التمرين. جادور، خلي بالك، فواياجي، اعشق السفر. الربيع كلمة واحدة المصدر، خلاني اغير الاختيار من لو تبقى او. مرة كمان، جادور نقط الربيع، ماشي يا عم قلنا لو، في تكملة، انا اعشق. برانتو الربيع، سفلار ازهار الجميلة، او بالفلور الازهار الجميلة، اعشق في الربيع، بلاش لو يبقى او. برانتو سيفلر. انتي ايشو، كلنا اتفقنا كل الفصول مفرد مذكر. سي ابوستروف مستحيل تيجي مع اتر بس. ست مفرد مذكر بادئ ومتحرك، سات مفرد مؤنث. ايفير لسه انت قايل يا مسيو كل الفصول مفرد مذكر. ما يحصلش خداع، الاقي فصلي المفضل ملوش علاقه بالاختياري مع انه مفرد مؤنث، ملوش علاقه، لسه زي ما انا. ليفير القش المره دي كالعاده حرف متحرك. الفيبو الجو جميل. خلاص شفت الصيف اختار اون. طب ما هو سبق بكلمه سيزون دو، لا وكمان قبليه محددات، يبقى اقول له اون ما تنفعنيش، الفصل مش جاي لوحده. لو جبنا التي بس كده اختار اون، لان دي كلمه سيزون دو ليتي، يبقى اقول له دون لا سيزون دي تي او على سيزون لي كولور. كلمه لون ان كولور مفرد مؤنث. الالوان جمع مؤنث. الالوان لها حكايات، تعالوا نشوف. نوار بلو فير تؤنث بالاو، جمع مذكر اس، جمع مؤنث او اس. روج روز بيج اخرها او، مذكرها زي مؤنثها في المفرد، في الجمع اضيف اس. جري رماد مفرد مذكر، جمع مذكر، مفرد مؤنث اضيف او، جمع مؤنث اضيف او اس. بلون ابيض، بلانش بيضاء، فيولو بنفسجي اضيف لها تي او. مارون اوليف اورانج لا تتغير، الوان ثابته. غالبا اي لون ينفع يبقى اكل او شرب لا يتغير. كافيه لون الكافيه، ابريكو لون المشمش. كمان حاجه مهمه قوي، لو استخدمت اللون كاسم على طول مفرد مذكر لو، ممكن يبقى كاسم مؤنث مره واحده، بدل ما اقول له فير الاخضر او لا كولور اللون فيرت الاخضر، بس هو برضه هنا فيرت مش اسم، صفه لكلمه لون. إذا سبق اللون بأون مفرد مذكر دائما. إذا سبق بسي بس تبقى ذكي. لو قلنا سي وجبنا اللون بس إنه أزرق لا يؤنث حتى لو قبليه مفرد مؤنث. بينما لو قلنا سي تين جيب إنها جيبة ده جاب اسم لا أأنث واجمع براحتي. بلو زرقاء. أي لون هيبقى مفرد مذكر لو كان مركب، غالبا يجي بعديه كلمة فونسي داكن، كلير شفاف أو لون كلير واضح. تعالوا نشوف الإكزرسيس التمارين. Vous avez les couleurs. هل لديك كل الألوان؟ أنت لسه من سؤال كلمة لي كولور جمع مؤنث، يبقى دوت لي كولور. إي ما كولور بريفيري. الذكي كولور بريفيري مفرد مؤنث. طب أجيب لون مفرد مؤنث؟ لا ده أنا عايزه كوم نو كاسم، يبقى أقول فير؟ لا ده أنا أعرفه كمان، أقول لو فير الأخضر يكون ما كولور بريفيري، ما أثرتش في الاختيار. الكلام ده لو اللون جه بعد كلمة كولور، كنا قلنا لا كولور فيرت فقط لا غير. ليمون دي مونتاني، جملة من تانية ثانوي. قمم الجبال صو تكون، مفروض القمم جمع مذكر، اختار بلون بيضاء. قال لي استنى اتوندي انتظروا، لقينا كلمة اون بعديها مفرد مذكر يبقى اون بلان، عرفنا ان بعد اون اللون مفرد مذكر. سيجيب هذه الجبال صون تكون، مفروض جمع مؤنث، الجبال جمع مؤنث، لقينا لون مركب، الجبال كلها فونسي لونها ازرق داكن يبقى مفرد مذكر. جاشيت اشتري، دي شونيز جمع مؤنث،
غالبا لو في اختيارين شبه بعض اختار التالت بلا تفكير. هو كده كده مارون من الالوان اللي اول ما اشوفها هي اورانج واوليف اللي بختارها على طول. المره دي سهل لي الموضوع، جمع مذكر جمع مذكر، بالتاكيد الاثنين غلط، نختار لا. الساعه او الموعد، الكلمه دي معناها الساعه او الموعد، لو جبنا قبلها البريبوزيسيون على معناها في الموعد. زي كلمة لو طون الزمن، لو حطينا قبل طون الطون يعني في الموعد، دي مفرد مؤنث ودي مفرد مذكر. لو دو ليكزامان موعد الامتحان. ازاي نسأل عن الساعة؟ في حاجة ذكية جدا. كالور ايتيل او إلي. ايه مسيو؟ دي اللي بتعود على الساعة؟ لا، بتعود على لو طون الزمن. اذكى حاجة كالور، طب ما ايه يا مسيو موجودة واكزامان بتساوي ال؟ لا يا حبيبي، دي مش الزمن، دي كلمة تانية. الاكزامان الامتحان. يبقى السياق كله يتغير، يبقى كالور في أي ساعة يكون. الاكزامان كومونس يبدأ، سو ترمين ينتهي. بس الوحيدة وليست اون وليست ال هي اللي بتتكلم عن الساعة. عايز أعبر عن الساعة بالزيادة وبالنقصان بشكل جميل قوي. طبعا إلي الوقت يكون الزمن ترواز الساعة لازم الاس عشان تروا ده جمع. طب لو الساعة واحدة أقول إلي إنير وإير بدون الاس. ناخد أهم حاجة الربع بالزيادة، إلي تروازو إيكار وربع. طب بالنقصان موان لو كار إلا الربع. طيب إلي تروازو إدومي ونصف، ده بيقول لك نص لو جت بعد اسم جمع مؤنث او مفرد مؤنث اضيف لها طب إلي ميدي الساعه 12 الظهر، كلمه الظهر مذكر يبقى سيبها مذكر. بينما كلمه نص دومي لو جت قبل اي اسم مذكر او مؤنث لا تتغير. إلي تروازو الساعه 3، عايز اقول وخمسه الا 5 اقول إلي تروازو 5، ما اقولش لو 5 اقول 5 على طول. طب الا اقول موان 5، ما بحطش لو الا مع الربع لما يكون بالنقصان الا الربع. نشوف الاكزرسيس التمارين. كالوري كالير اي، خلاص اتفقنا، ما اقصدش اقصد لو طون الزمن المفرد المذكر كالور ايتيل او إلي العكس. لو تران اريف قبل اي ساعه نحفظ ناخد القطار يصل على 9 الساعه 9. طيب اونجو اوتور بنلعب الساعه 8 سواء متى صباحا سواء الصور ناخد دو. المسيو لسه قايل قبل الساعه ناخد نشوف المثال ده. مثال خالع ليكزامان كومونس يبدا الساعه 9، ده انا لقيت كمان كاتب لي الساعه 11. لا، اعيد صياغه الجمله تاني او الاكزامان الامتحان يبدا دو 9 من 9 ل 11 بتكلم عن ديوري المده. إلي 3 الساعه 3 و عايز اقول ربع، لا ده ربع تيجي كده عادي خالص ايكار وربع. طب لو شلنا ايه وقلنا موان الا نرجع على طول لو كار الا ربع. يبقى في الزياده اقول كار وفي النقصان موان لو كار. لا ريونيون الاجتماع يستغرق نصف ساعة، ده خلاص قال لي نص جت قبل الاسم تبقى ان ديميور نصف ساعة. جي 15 جمع مذكر، عندي 15 سنة ونصف يبقى اي دومي ونصف، عشان الكلمة دي جمع مذكر يبقى كلمة نص تبقى مفرد مذكر. بكده يكون خلصنا معظم الأساسيات بتاع أولى وثانية ثانوي. أرجو يكون التوفيق معنا ومعكم إن شاء الله، وانتظروني إن شاء الله قريبا جدا في بداية المنهج. هنشوف يا ترى الكلام اللي قلناه بيتكرر في الامتحانات الثالثة ولا لا. نرجو من ربنا سبحانه وتعالى تكونوا استفدتوا، وإن شاء الله انتظروني قريبا جدا في منهج الصف السادس الثانوي، وبعد مباشرة امتحانات بوكليت ومراجعات على أعلى مستوى. شكرا لكم، أتمنى لكم دوام التوفيق، أتمنى لكم الوصول إلى القمة إن شاء الله. ال40 تبقى مضمونة. كان معكم مسيو طارق
ميرسي جدا افو.